اني عندي فترة ما منزله فيديوهات لانشغالي بشغلي. I swear اكون مشغولة بالشغل خيتي، فلا تزعلين من عندي. اخويا، اختي، عزيزتي المشاهده، عزيزي المشاهد. خبل تخبل خيا. الله حامض. وفاء بصل طيب. كلش طيبة. تقوليني ازوجك رجال لو اجيب لك باچة؟ طبعا اقول لك باچة، شو اسوي بالرجال؟ ماكو اجمل من الاكل الطيب والنظيف، ولما تدلعين نفسك خيتي، هو هذا.